السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ نهاركم مبروك. مرحبا بكم عندي في مطبخ حرية متنوع. كيف ما العاده نبداو الفيديو بالصلاه والسلام على رسول الله عليه الصلاه والسلام. اليوم بغيت نقاسم معكم الطريقه ديالي في السيترون، مركز السيترون. بسم الله، شوفوا معايا الحامض دابا تبارك الله راه موجود، راه زوين وواحد الريحه فيه ما نعاودش ليكم، وكبير زوين. قبل ما نغسل نجيبو من لا كنجيبو كنشدو كنغسلو مزيان، كناخد شي بانيو كبير كنعقد فيه الحامض ديالي كامل، كنعقدو كنخليه يبات 24 ساعه على ما كيولي رطب بحال هكا، كيولي فيه حتى الماء مزيان. دابا انا غنوري لكم كيفاش غادي ندير ليه. غادي نحك غير هاد القشره الصفراء، ما غاديش ندخل للبيوضه ديالو. صافي حتى كنحصل هاكا، ما كندخلش ديما هاد البيضه، ما كندخلش ليها، حيت الا دخلت في هاد البيوضه كتكون مره. صافي ونستمر بحال هكا تنكمل الحامض ديالي كامل. صافي وكنحك غير بهاد الرقيقه هادي، ما حكوش بالغليظه. وانتم معايا، انا رجعت معكم البنات. هانتوما بعد ما كملت صافي انا حكيتو كامل. دابا هنايا صافي غادي ندوز نعصر هاد العصير ديال الحامض، غنعصرو وغنضيفو عليه هنايا وانتم معايا. انا رجعت معكم البنات، غادي نبدا نعصر. انا رجعت معكم البنات صافي من بعد ما كملت الحامض ديالي كامل عصرته. شوفوا تبارك الله، غنزل النيت هذه عامره واصله شحال فيها هنايا، راه واصله 750 هنايا مليلتر. ديك الطريقه اللي كتفزقوه في الماء كتخليه كتطلق ليه هنا، كيطلق الماء بزاف، ما تيبقاش ناشف بحال كيشرب الماء. صافي انا رجعت معكم البنات، صافي كملت لكم. بالنسبه هنا عندي انا 2 كيلو ديال الحامض هنايا، غادي هو نورمالمون 2 كيلو، غديروا فيه كيلو ديال السنيده باش يلا كيتركز لينا مزيان. انا ما كنبغيش الحلاوه بزاف، ما غاديش ندير كيلو، غادي ندير غير واحد 3 كيسان. والحلاوه على حسب الذوق، كل واحد اللي بغى يحلي على قياس يدير. الخنشه ديال السنديله جبتها، باقا القرعه غسلاها، ما كويتهاش في القرعه ديالها. درت 3 الكيسان. باش ما يجيش حلو بزاف، من احسن الا درت كيلو غادي يجيني فيه الحلاوه بزاف، ما تبقاش فيه ديك الحموضه ديالو. وغنحرك السنيده مع داك الحامض الاول، داك القشور ديال الحامض. انا صايبتو قاديتو ديك السيمانه، خديت الحامض وصايبتو عندي في المجمد، ونسيت ما تقاسمتوش معاكم وقلت علاش ما نصايبوش عاوتاني. وبانه دابا فصل موجود الحامض، موجود ورخيص، الثمن رخيص، علاش ما نصايبوش ويبقى عندنا في المجمد نبقاو نستعملوه العام كله، تخدموا به الحلوى، تخدموا به كلشي اللي بغيتو ديروه في العصير كلشي. هانتوما خلطت السنيده كامله مع داك القشور ديال الحامض. دابا غنخوي عليه داك العصير الحامض.
وغنحركو وغنخلي انا هنايا 48 ساعه مده يومين. غنغطي غير بشي طبسيل ونخليه فشي جنيب في الكوزينه ما يخسرش صافي. وغادي نبقى مره نجي نحرك مره تحركوا بحال هكا دوز ساعه. المهم فما دخلتوا الكوزينه الوقت اللي تدخلوا الكوزينه تهزوا داك الطبسيل تاخذوا واحد سباتيل بحال هكا وتحركوا. ما تخلوش السكر يهود لتحت، قد فما تحسوا بالسكر هود لتحت بقاو تحركوا صافي. تكدوز 48 ساعه كيولي كله خاتر. ديك الساعه غادي نطحنوه ونرجع معكم ان شاء الله تشوفوا معايا المراحل الاخيره كيفاش غنحصلوا عليه. وانتم معايا. انا رجعت معكم البنات، انا رجعت معكم اليوم من بعد ما دازت 48 ساعه. شوفوا معايا كيفاش كنحصلوا عليه. هانتوما نحصلوا عليه على هذا الشكل، ما بقاش نهائيا فيه حس سنيده، ما كتبقاش فيه نهائيا وكيولي تحسوا به خاتر. شوف هكذا. دابا غادي ندوز نطحنوا معاكم وهانتوما معايا. صافي وهانتوما معايا. انا رجعت معكم من بعد ما طحنته. هانتوما كيطحن كامل، كيجي ما نعاودش ليكم، كيجي روعه. صافي انا غناخذ هاد البواطات هادو باش غادي نخزنو في المجمد. انا غسلاهم هادو راه نقيين غسلاهم مزيان خاصه غير كنخدم بهم ديما السيترون العصير هكا الليمون داكشي. غادي ناخذ كاس العنبه، نعمر كاس العنبه. ومثلا البنات بغات تصايبوا في العصير ولا شي حاجه هذاك السيترون كندير كاس باطره الماء، كاس ديال السيترون باطره الماء. بغيتو تشربوه بوحدو، بغيتو تزيدوا فاكهه فريز ولا تزيدوا بنان. اهم حاجه انا كندير واحد القضيه كيبان لكم راه خاتر. شوف نحطها في الباه هنايا باش ملي غادي نبغي نجبد البواطه فيها كاس غادي نخلطو مع الماء ولا غادي نخلطو مع اللي فخوي اللي بغيت. انا غنوريكم هذاك اللي مقاداه شحال كيفاش كيولي. وحتى بغيتو تخدموا به الحلوى ولا الكيكه وتنسموا به الكيكه كتهزوا منه راه ما كيجمدش، ما كيوليش متلج. سمحوا لي كيبان خاتر كاس تتعبر. وانتم معايا. انا رجعت معكم البنات. صافي انا قديته في البواطات ديالي هنايا. هانتوما هذا اللي سبق ليا وقاديته من قبل. هانتوما انا جبدته غير دابا من المجمد ما كيكرمش. شوفوا معايا كيبقى رطب، كتهزوا منه بحال هكا. تبغي تهزوا الكيكه ولا الحلوى ولا شي حاجه كيولي على هذا الشكل هكا، ما كيقصاحش، كيولي روعه. ما نعاودش لكم. وفي نفس الوقت قادو به العصير. هانتوما بحال دابا انا غنهز هاد المعلقه، عندي هنا كاس تاع الماء وحصلت على عصير الحامض على هاد الشكل. نحركو بحال هكا. ما نعاودش لكم على كيفاش كيجي واعر، كيجي بحال ديك اللي كتباع في الزنقه ديك الشاربه بحال هكاك، روعه. على هذا الشكل كنولي. ونتمنى كنت قاسمت معكم شي حاجه من التجهيزات الرمضانيه ديالنا هي هذه، ونكون استفدتكم. ونتمنى كاع الناس بمناسبه رمضان كيكون الصاد شي حاجه كنبغيو شي حاجه بارده كتبرد العطش.
ما كاينش محسن من السيترون بحال هكا، كيجي زوين وحنا مصايبينو على يدينا وعارفين اش دايرين فيه. وعواشركم مبروكه، وكنت قاسمت معاكم هذه وفدتكم حتى انا بشي حاجه من عندي زوينه. والى اللقاء، وعواشر مبروكه بالصحه والسلامه واش ما تمنينا، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء، وما تنسوش ليا اللايك ابوني وسبسكرايب، وشكرا لكم.